سلامات يا جماعة، اليوم في عنا 10 أسئلة وأجوبة عن الأوبرا والغناء الأوبرالي وبتمنى تعجبكم. بليز لايك شير وسبسكرايب على انستغرام فيسبوك ويوتيوب حتى ما أغني لكم أوبرا. معكم إياس ليمان بحلقة جديدة من مايسترو. السؤال الأول، شو هي الأوبرا؟ هي ببساطة عمل مسرحي غنائي، يعني بنعبر عنه بالغناء والموسيقى، وهي الأوبرا تتضمن كل شيء، يعني فيها موسيقى، فيها غناء، فيها رقص، فيها باليه، فيها ديكور، فيها نص، فيها كل شيء لتكون عمل متكامل. ولكن مثل ما قلنا الأفكار اللي موجودة بهذا العمل المسرحي تقدم بشكل غنائي وموسيقي، وطبعا هي نمط من أنماط الموسيقى الغربية الكلاسيكية، تقدم عن طريق أوركسترا أو عن طريق مجموعة صغيرة من العازفين، بيكون في قائد أوركسترا وبيكون في مغنيين بيغنوا بشكل أوبرالي، أو بيكون احيانا في كورال، احيانا بيرافقهم راقصين باليه. وعاده تقدم الاوبرات بدور الاوبرا اللي هي مصممه خصيصا ليتقدم هذا النوع من الموسيقى. السؤال الثاني، ليش اغلب الاوبرات باللغه الايطاليه؟ طبعا انا هذا السؤال ما جبته من عندي، انا شفت اكثر اسئله بتسال العالم على الانترنت وحبيت جاوبكم عنها. فجواب هذا السؤال انه لا، السؤال غلط، هو مو اغلب الاوبرات مكتوبه باللغه الايطاليه، ولكن بفتره الباروك والكلاسيك اغلب الاوبرات المكتوبه بذاك الوقت كانت مؤلفه باللغه الايطاليه. وفيكم تتعرفوا اكثر على التطور الموسيقي اللي صار بعصر الباروك والعصر الكلاسيكي عن طريق الرابط الموجود فوق. يعني مثلا عندكم موتسارت الموسيقي النمساوي المشهور كتب نص اعماله باللغه الايطاليه ونص اعماله باللغه الالمانيه. هلا حتسالوني ليش موتسارت كان يكتب باللغه الايطاليه مع انه هو مؤلف نمساوي المفروض يكتب بس باللغه الالمانيه؟ جاوبكم انه ببساطه اول شغله كانت عروض الأوبرا وفن الأوبرا بشكل عام مرتبط أكثر بإيطاليا. كانت إيطاليا هي بلد الموسيقى الأوبرالية إذا بدكم بذاك الوقت، ويعني بدي شبه لكم اياها مثلا مثل هوليوود. هلا شلون اغلب صناعه الافلام بتصير بهوليوود، طبعا في بوليوود ولكن هوليوود هي الاكثر انتشارا. نفس الشيء الموسيقى الاوبراليه بذاك الوقت كانت مرتبطه بايطاليا. والسبب الثاني انه هدول الموسيقيين كانوا بوقتها كمان بدهم مصاري ليعيشوا، لانه هن بيشتغلوا كمؤلفين، فكانت اغلب الطلبات اللي تجيهم ليألفوا موسيقى، يعني اغلب الناس اللي تطلب منهم يكتبوا اوبرات هي من ايطاليا فيكتبوا باللغه الايطاليه. فجواب لسؤالكم، لا، بفترة من الفترات اللي هي فترة الباروك والفترة الكلاسيكية كانت تنكتب الأوبرات باللغة الإيطالية، إنه كانت اللغة الأكثر شيوعا لهذا الفن. بس بعدين طبعا صار في أوبرا بكل اللغات، يعني في عندكم أوبرات بالفرنسية، أوبرات بالإنجليزية، حتى في محاولات بالعربي، يعني ما لا مربوطة بشيء معين، ولكن بفترة معينة كانت مربوطة باللغة الإيطالية. هل غناء نمط الأوبرا أو الغناء الأوبرالي أصعب من أنماط الغناء الثانية؟ هذا سؤال سهل، طبعا أصعب كثير. مع عملكم الأنماط الثانية سهلة، ولكن مثلا إذا واحد كان صوته فيه هيك شوي بحة غريبة ممكن يغني بلوز مثلا. بالموسيقى العربية ممكن واحد عنده هيك عرب معينة مثلا يغني شرقي مثلا. بالبوب ممكن يكون في لون معين بصوته يغني بوب. بالأوبرا لا، مغني الأوبرا بيتمرن كتير ويجهز كتير وبيدرس لفترة طويلة وبيتعلم كتير، ويعني في عنده تقنيات تنفس، في عنده تقنيات غناء، وفي عنده مخارج حروف يستعملها بطريقة، يعني في كمية تفاصيل مرعبة. فالجواب بكل بساطة نعم، الغناء الأوبرالي أصعب من باقي أنماط الغناء لأنه متطلباته كتيرة ولازم تدرس له فترة طويلة وتكون دائما محضر، وبده كتير تحضير وكتير تقنيات وكتير معرفة لتقدر تغنيه، على عكس أغلب الأنماط الثانية. ومو شرط الغناء الأوبرالي إذا كان أكثر أنواع تطلبا وأصعب الأنواع لأنه يتغنى يكون أجمل أنواع الغناء. لا، أنا بحبه مثل غيره، يعني هي القصة ما لها علاقة. مو دائما إذا أنت أعطيت جهد كبير بشيء يكون أحسن وأجود من الأشياء الثانية، لا. فالموضوع موضوع ذوق بالموسيقى، ولكن كصعوبة نعم الغناء الأوبرالي أصعب من باقي أنماط الغناء. هل يستعمل مغنيو ومغنيات الأوبرا مكبرات الصوت؟ يعني هل بيستعملوا مايكروفون؟ الجواب ببساطة لا، والسبب انه لما المؤلفين بلشوا يكتبوا اوبرا كان بوقتها ما في اجهزة صوت ولا في اجهزة تكبير، فكانوا يعتمدوا على بناء دار الاوبرا بشكل اكوستيك مثالي انه يتجاوب مع الغناء. وطبعا المغنيين طوروا قدراتهم ومهاراتهم بحيث يقدروا يغنوا بدون مايكروفون.
فلذلك الجواب ببساطة لا، لأنه المغنيين طوروا مهارات بحيث أنه ما يحتاجوا أدوات تكبير. دور الأوبرا انبنت بطريقة تساعد هدول المغنيين يغنوا بدون ميكروفون، وطريقة الكتابة كمان معمولة بطريقة تساعد هدول المغنيين يغنوا بدون ميكروفون. وبدي نبهكم على نقطة، إذا شفتوا ميكروفونات موجودة بعرض أوبرالي بدار أوبرا حقيقية، فغالبا هاي الميكروفونات هدفها التسجيل وليس تكبير الصوت، يعني هي بس لتسجل هذا الحفل بأحسن طريقة ممكنة، يعني بتلقط الصوت وما بتكبره. أما إذا كان عرض الأوبرا متقدم بمكان غير دار الأوبرا أو بظروف معينة تانية، فممكن بهذا الوقت يكبروا صوت الأوركسترا كلياتها وصوت المغني أو المغنية. ولكن بشكل عام إذا حضرتوا عرض أوبرا بدار الأوبرا، فأغلب هي العروض بتكون بدون ميكروفون، ما فيها تكبير. ما هو الغناء الأوبرالي؟ الغناء الأوبرالي ببساطة هو الأدوار الغنائية المكتوبة ضمن عمل أوبرالي، وهذا من نوع من الغناء له طبيعة وهوية موسيقية معينة. ومغنيين الأوبرا ما بيستعملوا التكبير الصوتي أو الميكروفونات، بيغنوا بس عن طريق صوتهم بمرافقة الأوركسترا. وغالبا مغنيين الأوبرا بيمثلوا كمان أدوارهم، لأنه عرض الأوبرا هو فعليا عرض مسرحي تتقدم فيه الأفكار عن طريق الموسيقى والغناء. فمغني الأوبرا إضافة لغنائه الأدوار الصعبة، وإضافة لغنائه بدون تضخيم صوتي وميكروفون، كمان لازم يمثل ولازم يحفظ دوره، وأحيانا لازم يتكلم أكثر من لغة، لأنه هي الأعمال الأوبرالية مكتوبة بلغات مختلفة، فالموضوع شوي معقد. ما هي التقنية المستعملة عند مغنيات ومغنيي الأوبرا ليقدروا يغنوا بدون ميكروفون؟ لجواب عن هذا السؤال، أول شيء بنصحكم تزوروا الرابط اللي فوق، لأنه بحلقة من الحلقات كنت مستضيف مغنية السوبرانو المعروفة رشا رزق، وحكت بطريقة كتير حلوة وبشرح كتير جميل عن هاي النقطة بالذات. بنصحكم تشوفوا الفيديو الموجود فوق. وحتى خبركم جواب هذا السؤال بالمختصر، مغني الأوبرا بيطور تقنياته عبر الدراسة الطويلة والمعرفة الطويلة وكل هالعلوم اللي حياخدها أثناء تدريبه ليصير مغني أوبرا، ليستعمل كل الأجواف الموجودة براسه، اللي هي مثلا حلقه، تمه، حتى الجيوب الموجودة بالوجه مثل ما قالت رشا بالفيديو إذا حضرتوه، بيستعملها كلياتها ليعمل حالة رنين أعظمي بكل نوت عم يغنيها. يعني في تقنيات معينة بيستعملها مغني الأوبرا، بيعدل بعضلات جسمه وبيغني بطريقة معينة ليستعمل كل التجاويف الموجودة بالراس ليعمل رنين أعظمي، بحيث يكبر الصوت ويوصل لأبعد مكان ممكن. هلا أنا كمان دورت بالإنترنت ولقيت كمان نقط مهمة لكم إياها. لقيت إنه مغنيين الأوبرا بيعملوا مساحة من الذبذبة الصوتية بدون ما يعرفوا بين 1800 ل 3500 هرتز، وهي المساحة ما بتغطيها اغلب الالات الموسيقيه الموجوده بالاوركسترا. ولذلك مغنيين الاوبرا ما بيغنوا اعلى من الاوركسترا، ولكن بيغنوا بمساحه صوتيه او مساحه ذبذبات صوتيه مختلفه، فبيقدروا من خلالها يوصلوا الصوت بشكل اسهل. يعني هنا ما بيغنوا اعلى، بيغنوا بشكل مختلف يوصل للعالم. اغلب مغنيين الاوبرا لا بيعرفوا هي الارقام ولا بيعرفوا انه بيعملوا هيك، ولكن مع التمارين ومع الخبره بالغناء بيعملوا هي العمليه يلي هي ما بيعرفوا تحليلها الفيزيائي أكيد، ولكن بيستعملوها ليغنوا بهي الطريقة. شو يعني مصطلح آريا؟ الآريا هي أغنية ضمن العمل الأوبرالي، وبيعبر فيها المغني عن مشاعر الشخصية اللي عم يأديها بهي الأوبرا. والآريات بتكون مكتوبة باهتمام زايد المؤلفين، لأنه هي اللي بتعبر عن المشاعر الشخصية للشخصيات، فبتكون لها يعني معاملة خاصة من المؤلفين. وطبعا المغنيين بيورجوا مهاراتهم الغنائية والموسيقية فيها. وبما انه عم لكم شو يعني اريا، فكمان بدي اقول لكم انه السولو هو مغني منفرد او سوليست، دويت هو غناء ثنائي، تريو هو غناء ثلاثي، كورال او كواير هو غناء جوقة لما بيكون في عدد كبير من المغنيين على المسرح. شو يعني مغنية سوبرانو وشو يعني مغني باس؟
هلا المساحات الصوتيه اللي بيغنوا فيها البشر مثل ما بتعرفوا مختلفين، يعني في عندكم ناس مثل المغنيات اللي صوتهم حاد مثلا، في عندكم ناس الطبقه الصوتيه لصوتها غليظه مثل الرجال بيكون صوتهم غليظ. وطبعا المغنيين ما بيغنوا تماما هي المساحات الصوتيه، يعني في مغنيين بيغنوا احيانا اعلى من طبقتهم بشوي او اوطى من طبقتهم بشوي، ولكن المغنيين بيلحقوا هذا الترتيب تبع طبقات الغناء ليعرفوا شو الموسيقى اللي بدهم يغنوها. والمؤلف كمان لما بيكتب بيعرف انه مثلا المغنيه الميتسو سوبرانو بتغني بهي المساحه الصوتيه فبيعرف شو يكتب لها. والمساحات من الاعلى الى الاسفل، وانا حاحط لكم تفاصيل هي الطبقات. الطبقه الاكثر حده هي السوبرانو، وهي النساء اللي بيغنوا بصوت حاد. نذكر منهم مثلا رشا رزق من سوريا، فاطمة سعيد من مصر، أسمهان كمان كطبقة مو كطريقة غنائية، كلهم هدول بيغنوا بطبقة السوبرانو. ومن أشهر المغنيات الموجودة حاليا هي أنا نتريبكو. الطبقة الثانية اللي تحت السوبرانو هي الميتسو سوبرانو، وبتغني بها الطبقة مثلا ديما أورشو من سوريا، جلال حديدي من مصر، ديما البكري من فلسطين. عين الله ما نامت وكل شدة على المسكين، لا والله ما دامت، لا والله ما دامت. واوطى طبقه من الطبقات اللي بيغنوها النساء عاده اللي هي طبقه الالتو، وبيغني فيها مثلا من سوريا سوزان حداد، من لبنان فاديه طنب الحاج. وهي الطبقه بتكون يعني اكثر طبقه غليظه بيغنوا فيها النساء عاده. هلا تحت السوبرانو والميتسو سوبرانو والالتو بيجي التنور يلي هي اعلى طبقه بيغني فيها الرجال، وهي الطبقه فيها الثلاثي المشهور لوتشيانو بافاروتي، بلاسيدو دومينغو، خوسيه كاريراس. هدول اشهر ثلاثه تنور عملوا حفلات مع بعض وانشهروا كثير. من المغنيين العرب يعني هي احد طبقه بيغنوا فيها الرجال. اذا عم نحكي كمساحه صوتيه فقط بدون ما نقول انه هدول الناس بيغنوا اوبرا، انهم ما بيغنوا اوبرا، في عندكم مثلا صباح فخري مثلا بيغني بهي اعلى طبقه. وضيع الصافي مثلا قريت بالصدفه انه هو كلاسيكلي تريند، يعني درس الموسيقى بشكل كلاسيكي كمغني كلاسيكي بطبقه التنور. ف مثل ما قلت لكم هي اعلى طبقه عند الرجال. الطبقة اللي تحتها بقى بتكون الباريتون يلي هو منا أكثر شيء غليظة ومنا أعلى شيء. فيني أقول لكم مثلا عبد الحليم حافظ ولطفي بوشناق، في شادي العلي من سوريا، ولكن أنا ماني متأكد من هذا الكلام اللي عم أقوله لأنه ما قعدت معهم لهدول المغنيين وما جربت أصواتهم، ولكن من الموسيقى اللي سمعتها يمكن إنه هدول الناس باريتونز. وطبعا المغنيين اللي عم يشوفوا هذا الفيديو بليز صححوا لي لأنه مثل ما قلت لكم يعني صعب أعرف. وأوطى طبقة عند المغنيين يلي هي الباس. فببساطة أنا أعطيتكم أمثلة عن مغنيين بيغنوا بهي الطبقات الصوتية بغض النظر إذا كانوا بيغنوا أوبرا ولا لا. سوبرانو هو الأكثر حدة، بعده ميتسو سوبرانو، بعده ألتو، بعده تنور، بعده باريتون، بعده باس. آخر سؤال، هل انتهى عصر الأوبرا؟ جواب لا. يمكن الأوبرا ما عادت بوبيلر أو معروفة مثل أيام زمان، ولكن الأوبرا برأيي الشخصي طبعا ممكن كتير الناس يعارضوني على هذا الكلام عم يقولوا، ولكن رأيي الشخصي الأوبرا تغيرت. الأوبرا غيرت جلدها لا تتناسب مع العصر الحالي. صحيح أن الأوبرا بشكل القديم لساتها موجودة ولساتها كتير موجودة بأوروبا، يعني وين ما بتروحوا حتلاقوا عروض أوبرا، ولكن حتى هذا الشكل التقليدي من الأوبرا على الرغم من نجاحه أنا برأيي كمان صار في تحور
لشكل الأوبرا بشكل التقليدي وصار في شيء اسمه ميوزيكلز اللي أنا بلاقيها التطور الطبيعي للأوبرا بشكل العادي. والميوزيكال اللي هو العمل المسرحي الموسيقي اللي عم يتقدم بوقتنا هذا مثل كاتس مثلا، مثل فانتوم اوف ذا اوبرا، هو مكتوب للأوركسترا بالتقنية الكتابة الأوبرالية، مكتوب بشكل أوبرالي كامل، حتى أدوار المغنيين مكتوبة بشكل أوبرالي متوازن جدا، مكتوبة بشكل كتير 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 منيح. والفرق أنه المغنيين صاروا يستعملوا مايكروفون لأنه طبعا حجم الصالات كبر، طريقة البرودكشن كلها كبرت. برأيي من وقت ما بلش قائد أوركسترا بعظمة ومكانة برنشتاين أنه يكتب أعمال مثل ويست سايد ستوري وكانديد يحاول يطلع من الشكل التقليدي للأوبرا ويكتب بهذا الشكل الجديد، فهو سمح للأوبرا تعمل أبجريد إذا بدكم وتتطور وتصير شيء جديد. وأنا من جهتي ممكن أحضر كارمن، أحد أوبراتي المفضلة، وممكن أحضر ويست سايد ستوري، وكمان فيني أحضر لاميزيرابل، بلاقيهم كلياتهم موسيقى مكتوبة بشكل كتير منيح. وبالنسبة لي أنا كمان مؤلف وموسيقي، بحس إنه هاي الأعمال كلياتها من جنس واحد، مكتوبة بطريقة واحدة، مكتوبة بستراكتشر الأوبرا بشكل الأوبرا، وبلاقيها كلياتها بتعبي لي راسي موسيقيا. Maria, I just met a girl named Maria, and suddenly that name will never be the same to me. بنهاية هي الحلقة بتشكر متابعتكم. بليز لايك شير سبسكرايب على فيسبوك انستغرام ويوتيوب، حتى نفذ وعدي لرفقاتي المغنيين انه ما غني اوبرا، لانه اذا ما شيرت هي الحلقة منيح وما عملتوا لايكس وما كتير وصلت وانشافت، انا حاعمل تهديدي وغني اوبرا، وعم هدد كل مغني الاوبرا انه راح اغني اوبرا، راح اغني اوبرا، راح اغني اوبرا. ولذلك شيروا ولايك وسبسكرايب. كان معكم اياس سليماني بحلقة جديدة من مايسترو. سلام.